بس عايزه اعمل اي حاجه خفيفه عشان ما يكونش شكلي نايمه ساعتين بس، عشان انا نايمه ساعتين بس. فكرة ان انا لما بعمل سكين كير بتاعي صح بحس ان انا مش محتاجه احط ميك اب، بس اكيد لسه شكلي تعبان. يلا حاجه خفيفه مش هتخسر. يا جماعه لقيت المرايه دي كانت عندي من وانا صغيره قوي. بصوا وان دايركشن. هل انا الوحيده اللي لسه عندي امل ان هما هيرجعوا عشان انا دلولو، ولا في ناس زي دلولو حاسين بكده؟ بس قررت احط ميك اب لان كنت جايبه الباتريك تا بلاش، نسيت ان انا اجربها، فوقت حلو ان انا اجربها. سو كلين كده. بص هاي واو، ده كريم ده باودر. ماشي يا جماعه، قلت لكم انا ساعتين بس. اخد سبونج. Oh my god, that's so cute. I love that. يا جماعه هو ازاي كيوت كده؟ الله. حاجه خفيفه قوي على بقي، مش عايزه احط ليبستيك او كده.